عليكم خاوتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بيان. اليوم ان شاء الله رانا نحكيو على الفي كود، كيفاش نتيشارجيوه، كيفاش نديرو لي زيكستونسيون تاعو، كيفاش نتعاملوا معاه شغل اول مره نتعاملوا مع التكست اديتور. نروحو نتيشارجيوه. نكتبو فيه الفي كود سامبلومون، حاجه سهله. في كود كاين اللي ما يحبوش يدير ستوديو كود يشوف اطوم. كاين بزاف التكست اديتور، سبلايم تكست، كاين براكت، كاين بزاف التكست اديتور. انا بور موا نفضل في كود على لي زيكستونسيون تاعو، لابارونس تاعو تعجبني، وهذه هي دوكا كل واحد كيفاش تعجبو لابارونس تاع اسمو لابارتي لي كودي فيها. كاين اللي حبها بيضا، كاين اللي حبها كحله، كاين اللي حبها دوكا كل واحد كيفاش. الو نروحو نديرو داونلود في ويندوز، تيليشارجيوه حاجه سهله نورمال. نورمال تيليشارجيوه عادي. الو بعد ما تيليشارجيوه نديرو نروحو البلاصه اللي تيليشارجا فيها. انا عندي 64 ويبقى يطلع على حسب البيسي تاعك. 64 نديرو جو كومبرون et j'accepte les termes du contrat de licence. Suivant. Déjà décrit une icône sur le bureau. Suivant. وتنستالا. بحاجة سهلة هذه الانستالاسيون تاعها تري فاسيل. شو نورمال سويفون يتنستالا عليك البروغرام ديالك. تنستالا ونعاودو نوريك. الو بعد ما تنستالا منا نحو نروحو لينيزيبيتي. اول مره راح يجيك هكا الفي كود بديتها هكا. حاجه سامبل، حاجه اسهل ما يكون. اول حاجه اللي نديروها نانستاليو لي زيكستونسيون تاعها. انا راني لو ديه ما قبل بلي نانستاليهم فوالا. دوك نديرلكم لي زيكستونسيون يسحقوهم في ال HTML و CSS و جافا سكريبت. ثم باش نولو فرونت اند ديفلوبر لازم لنا هادو لي زيكستونسيون باش يساعدونا في الكوداج تاعنا. اوتو رينيم تايب، يعني حنحطوكم في صندوق الوصف. براكت بير كولورايز، كود سبيل تشيك، HTML CSS support، indent رينبو. ما تهضروا ليهم كامل واش حيديروا كي نكونوا كودي، ونقول لكم شنو هي المنفعه تاعها. انتي ليسانس فور CSS كلاس نيم، جافا سكريبت 6 كود سنيبت، لايف سيرفر اكدوا لي لها لايف سيرفر، مارك داون اول ان وان، ماتريال ايكون تام، بريتي و Vscode ايكون. باش نستاليو الاكستنسيون تاعنا نروحو لهنايا سيرش اكستنشن ان ماركت بليس، نكتبو لي زيكستنسيون ولا اي اكستنسيون عجبتكم. ما حوسوا على لي زيكستنسيون بالك يساعدوكم واحد اخرين. انا هادو شنو يساعدوني كل واحد كيفاش. الو باش نستاليو الاكستنسيون حوسوا على الاسم تاعها لهنايا في لابار دو ريشيرش كيما نقولو HTML CSS support. وهذه كانت عندي انا ديزانستاليتها باش نوريكم طريقة الانستالاسيون تاعها. لا نديروها لا كيما انستال لا نعاودو نعطلو البوطون انستال سي بون. هنايا راهي انستاليا وكل حاجة. باش نكريو لي فيشي، باش نكريو البروغرام لينا نحلو فولدر ان شاء الله يكون هذا الدوسي يكون في بلاصه اللي ما نقولوش البيرو ولا دوكيمون ولا باش تقدر تروح في ضربه واحده تقدر تروح. لازم نديرو دوسي محترم نحطوه في الديسكور دي ولا في ولا اي بلاصه اللي شغل بلاصه محترمه.
نو البروجي نديرو دوسي جديد زعما نقولو فيرست بروجيكت نديرو سيليكسيوني دوسي فارغ دوسي فارغ يتحل لينا شنو الدوسي تاعنا في الفيس كود اللي هو هذا فيرست بروجيكت. هذا فيرست بروجيكت هو اللي نديرو فيه لي فيشي تاعنا الفيشي تاع HTML الفيشي تاع CSS الفيشي تاع جافا سكريبت. وهذا الدوسي زعما في الفيتشر اي واحد يدوموندي منك خدمة تاع سيت وكا الدوسي هذا فيرست بروجيكت تربطو كومبلي لكم الخدمة تاعك فيه تربطو وتبدو السيت ولا السيت ولا اي حاجة. هذا مكان ان شاء الله يكون وفقني ربي بواسطة تمام المعلومات اللي لازم توصلكم ان شاء الله ربي. اليوم حكينا Vscode كيفاش نتيليجارجيوه واش هما لي ليستانسيون اللي نستعملوهم كيفاش نحلو دوسي جديد في VS كود. نتلاقاو في الحلقة الجاية ان شاء الله. السلام عليكم.